روح ربك روح. Bon، السلام عليكم، معكم الرئيس فردينو مدينة سيدي بلعباس. اليوم غادي نديرو لكم فيديو شباب، لازم تتقبلوا خوتي. Des fois نقصفوا، des fois نردوا على هاد الشمايت، des fois نردوا على هاد الناس اللي ما يقادروش الجزائريين، و des fois نديرو لكم فيديو تاع القمم تاع الناس المخاخ. انا غادي غير نسقسي برك السلطات المعنية بالامر تاع الجزائر، من رئيس الجمهورية هو ياك. انا غادي غير نسقسيكم، يرحم الكرش اللي جابتكم، وكما نهينوكم ما نقول لكم بكلام فاحش، انا نقول بكلام حق. يا رانا في عام اللي فوتينا والحق علينا الدستور ودار لقمان على حالها. هل ترى احنا غادي نقعدوا غير كيما هاك؟ هل ترى انتم تدوا في الملايين تاع الدراهم تاركين الشعب هنا يطلب؟ انا ما تتقوش الله، حسبي رواحكم راكم دايرينها غاية. غادي تقدموا الجزائر، تقدموها للامام، تكذبوا والله غير تكذبوا، ما خدمتوا والو في البلاد. انا نشوف انا الحياة راها غير عليها. يا كاين اللي مسكين ما عندهاش يا مليون تاع كورونا، يا بابات مليون، يا انا ذو الشيطان ما عندناش. حسنوا الظروف تاعنا، الناس عند الولاية بايته برا بولادها مساكين، وانتم ولادكم في البلاد في القصور. انا ما فهمت والو. يا هل ترى البترول مازال يدخل والذهب مازال يخرج والغاز مازال يخرج؟ خويا حنا نوجهوا النداء نتاعنا لهاد الناس اللي راها قاصبه بزمام الامور، اتقوا الله. هذا الشعب شعب راه في الطلبة، شعب ما راهش لاقي ياكل، شعب راه يقول لك يا الطيارة حابسه، سيادنا كاع حلوا الطيارات. يا كاين اللي راه معلق في الغربة مسكين، يا la jeunesse ماتت في البحر. يا من بعد كي تقدموا واحد في بوطي ديروا له المشاكل. هو كون بلاده زينة يخرج من بلاده، ما يخرج من بلاده. شت انا ولد وزير يروح لعندنا الوزير راه يخلص غاية. كاين ناس راها تخلص شهر ما راهاش خدامه وتخلص. يا حنا ماشي بني ادم. Nous sommes pas des humains. Nous sommes des humains libres. Nous sommes pas des esclaves. ما تستعبدتونا. هذا استعباد بحاله. هذا انا اللي نقول عقلية تاع فرنسا. فرنسا بكري كانت تحقر جواع، انتم حقرتونا جوعتونا ديتونا حقوقنا. يا ناس نادو الشيطان، الى قادرين تقودوا البلاد البر الامان. اسيدي قولوا بلي غادي نقودوها البر الامان، لكن راها في عام ما بان والو. يا العصابة كانت تسرق، بصح كانت الناس عايشه، كانت عايشه على رحمه ربي. انا مانيش نبرر لك ونقول العصابة الله ينعل بو الراس تاع باباها كانت مهما كانت والله لا ردها. لكن انتم راكم مع اكثر من العصابة. اليوم نهضروا كلمة حق، سلام خويا، نهضروا كلمة حق. كفانا يا ناس، كفانا يا ناس، ما نحكمش، ما راكوش تحسوا بالشعب. خرج للشارع، خرج للشارع وشوف الشعب كيفاش راه عايش، شوف الشعب كي راه ياكل ولا ما راهش ياكل، شوف الناس لا راها خدامه ولا ماهيش خدامه. راجو ناس على ما ديروا لها الشهرية، ديروا لها شهرية مساكين ما راهش لاقي باش يلبس باش ياكل. C'est normal، ها c'est normal. Collège jeune مسكين يقول لك انا نروح في بوطي، الله يحسن عونه، الله يحسن عونه. انا نشجعه، كان عندي دراهم انا نشري له بوطي. يا راك داير له شهرية انت، راك دايرها لولدك، دايرها لنسيبك، دايرها لابن عمك. انكم حقرتوا الناس انتوما. يا la jeunesse كيما هادي انا نتركها، من بعد تجي تقول علاه راك تكمي كاروزتنا، علاه راك تبيع حبه خالتي. يا انا انتوما راكم خارسين، راكم تدوا الدراهم. كاروزة 7 سنين يا خويا صلي على النبي. لو كان غير دخل ربنا كاع الحبس ولا تركنا هاد الموبيصه اللي راه هنا. يا على بالي بلي راكم مغبونين، حقارة انتوما، انتوما حقارة. رجال وين يروحوا؟ شوف بزاف الناس قال لك فردينو 12 agents sécurité راهم داخلينه سليت، راه واقع بزاف خويا. يا خويا هذه غير البارح، لجان وين يروحوا؟ هذه غير البارح صرات هذه. ولا اللي معاك، اللي معاك. شوف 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 la jeunesse، la jeunesse شوف يديروا لنا حل la jeunesse. شوف خدمة، الحل ما عندكش، ما عندكش. صح يديروا لنا حل، ما يقدرش يدير لك حل. علاه ما يقدرش يدير لك حل؟ انا شفاء ما كانش ولدي. السكتو السكتو شفاء ما كانش. كان عندك الكفاءة نقول لك باللي يديروا لك خدمة. يا لعب حميده والرشام حميده وبيدر. انا اسكن في لاشتيار. تاع قادر يروح نور روحو خي. آه، la jeunesse ما سهلة. كاينش خدمة. انا نقول لك وين تروح. وين تروح؟ أيه. سهل سهل سهل. كاين اسبانيا. كاين اسبانيا. اذا عندك بلاصة ديني معك في سبيل الله. هذا اسبانيا. ديني معك في سبيل الله. بوليساريو انا خطيني وخطيها. الله يسهل الله يسهل. حياتنا مساكين هما تاني راهم مغبنا، راهم يخدموا هنا مساكين خمسة. خلي اسمع، راهم يخدموا المغاربة هنا. ايوا وياكم تعادوا المغاربة خوتي، مغاربة خوتنا كل يوم مايت. اروح باردينو قصف المغرب، اروح باردينو عاير المغاربة ما عايرش ما عايرش. انكم ما درتوش فينا الخير. اي dégage من البلاد غادي، اي سيرحوا غادي، خلوا البلاد للرجال، رجال اللي يقوموها، رجال اللي يضربوا الطابله على la jeunesse. ناس راها الطلبة، احنا ما حسبناكمش كيما هاك. احنا ما حسبناكمش كيما هاك. كان حسبناكم كيما هاك ما نمتش انا carte ال vote تاعي من هبه ودبه. لا مالو الشيطان. تبون كيفاه ما خويا انا خاطيني وخاطيه انا كاع، خاطيني هذا الرئيس خاطيني وخاطيه انا كاع. انا خويا انت ما نسيتوش لينا انا نعرفك انت. انا راك راه في الالمان تبون. لا الله يشوف يدوه الامريكان الله يسهل. انا راني مريض كثر منه وانت راك مريض كثر منه. راه مرضك القنت. كي تدخل لداركم باك يحتاج شوية بنان شوية تفاح. كاينه قاديرو. سكنه شكون داتها؟ نيشان. داوها غير من البلاد. مدام دليله. لا لا داوهم غير لا غير نساء. لما عطيتو سكنه عطيتوها لواحد غايبي صح يسحقها. شنو غادي نقول لكم؟ الله يرحم الشهداء اللي جابت البلاد، الله يرحم الرجال اللي ماتت على هذا البلاد. اما انتوما قد خنتوا العهد والامانة. اللهم اجعل كيدهم في نحورهم، اللهم دمرهم تدميرا، اللهم احصيهم عددا واقتلهم بددا ولا تترك فيهم احدا. ان نصر الله لقريب. اثبتوا ايها الشعب. كل ما اذا بكت الرجال ستاتي الرجال. كيبكي الرجل يبانوا الرجال. الحمد لله كاين رجال في الجزائر، فيها رجال. شي رخاص عطونا حقنا تاع بترول والغاز والذهب. عندنا احنا في البلاد، عندنا في البلاد اللي عندي انا في بلادي. جاوري ما عندهاش، جاوري يخرج ال chômage، ولدي انا يموت في البحر، militaire راه يحرك. عيب عيب، حشمو. تتدعى وزير تدي في رزاق الناس، عيب. خاين خو كلب اكرمكم الله. ام واحد الجان ما خلكمش، ما داش المؤسسات، ما دخلش ابن عمه. من ولا الباك بتسعة. niveau تاع الجزائر طاح، طيحتوه انتوما ال niveau تاع الجزائر. ما التاريخ تاع الجزائر باقي بالعلالي. جزائر جديدة، جزائر جديدة، جزائر جديدة قديرو. اثيوبيا جديدة ماشي جزائر جديدة. السلام عليكم. الرئيس قبل ما تروح راه كاين راهم يحاولوا يديروا فتنة بين المغاربة خوتنا، وجه لهم نداء وتحية. انا غادي ندير نداء تحياتي المغرب العربي الكبير الكل. انا جرح واحد والغبينه وحده. حنا قاعدين هنا دالنينا ومساكين هما تاني المخنز تاعهم دالهم كيما رانا مدلة حنا تاني. اوياكم تيحوا في المستنقع. بوليزاريو الله يسهل عليها، خاطيني وخاطيها انا. بوليزاريو الماكلة اللي راه تاكلها مانيش ناكلها انا. تعطي راسي وتفوت قاديرو. قال لها النار راه في دوارنا، قال لها النار راه في دوارنا، قال لها تختي دارنا وتفوت، قال لها هبا وصلت لدارنا، قال لها روح ولدي نشردو تختي راسي وتفوت. ميرسي. اوياكم خوتي المغاربة، مغاربة انا الاولى خوتي، انا مغاربة الاولى خوتي، مغاربة الاولى خوتي. راه ضيعت معاهم ونطلب الاعتذار منهم. تحيا المغاربة وشكرا. والجزائر خاوه خاوه. هذه هي هذه هي قاديرو. جزائر جديدة بيدوخون خويا. هذه هي اللي يقول. شوف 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 دقيقة خي، شوف بزاف اللي شوف ما تحوش. لا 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 ما تستاهش في المستنقع نتاع ما بيننا وبين المغاربة. حنا ماذا بينا نتحدوا ما بيننا وبين المغرب.